ان شاء الله بخير. لكم معاي سدي ورجعنا لكم فيديو جديد يا شباب على لعبة هاي اللعبة مال الحيوانات. يعني هي بس فيها بس هذا الطرى او الخروف، يعني حشاكم. هي انا خليت تروح. هاي شنو طلعت؟ اوه، هم معناه هي هسه راح تطلع. ما شباب، انا هاي ما مجربة، بس من زمان لعبتها، من زمان. هدية من الطين، الله علينا. شوفوا، اذا تريدون تحملوها يعني ال Android، هاي رابط الوصف، وخلاها تقتلين الحيوانات مالتي. شوف، يعني هاي تشيله من هنا وتهدمه بالقاع، لو تجره من الدير مالته هذا ويلطم، لو تريد تلطمه بصاحبه. شوف هذا شبيك. okay، هسه راح ننزل لنا واحد عنون اذا تريدون عنون. هاي العيون يا شباب، يعني ما عندي وأنا بعد العيون. لا لا، مو لعيونكم، لا لعيونكم والله. يلا بعد، يلا تحتاجون شي؟ ها شباب، قلون قلون. يلا تعال، مقص، قصقص لي هذا، قصقص لي، قصقص لي. اي، طبعا شوف، هي لاعبها انا يعني من زمان لاعبها، من مدة طويلة. هو صارت منها تحرك تحرك، صارت تحرك. تعال تعال تعال. شوف شو هسه. اي صارت تنتين. اوه، عليهم عليهم، يلا عليهم. جي. طبعا شباب، اذا انتلهم هسه يموتون، يريدون ابرة. هذول انتهوا. شوف، هذا يريد ابرة على مود اسوي حي، ما عندي، يعني ما يجيب لك. موت. على من اعصب لك؟ على من؟ موت موت، انت من موت، والله بتعصب. ما عصب عمي، لا تعصب. يلا موت. نعمل لكم فرش. موت موت. تعال، تريد ابرة؟ ما اعطيك ابرة. شو بيها؟ شو تسوي بيها؟ شو تسوي بيها؟ طبعا شوفوا، مثل ما شفتوا قتلتهم كلهم. هاي ماكو بعد ندب. اخذ بين هذول الزعاطيط. هون انت تكبر تكبر تكبر، هون تكبر. نعم، نحسان نحسان، شمرتهم هم، شمر بيهم انا. شوف هذا، اخ، هذا قور شاي، قور شاي. شنو هاي من هنا الشغلات الرهيبة. طبعا شباب، اللي يريد رابط راح تلقونه بالوصف اذا تحبون تحملوه، اللي ما يحب يعني ما اريد اقول. ها شنو؟ يلا تعال اجمع. سوك جيت، طيح على اخوك، طيح على اخوك بي، طاح عليه، طيح عليه، طيح عليه بي، طيح عليه. هلا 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 هلا. غمز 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 غمز. طلعنا من هاي وحدة. يلا يلا، ذب عليهم ماي. اوه، اقوم تحرق بيهم. لا لا، 5 4. اضرب ابرة، اضرب ابرة، ما عندي خرب ان نروح. يلا، ما اضربك ابرة، على شنطة ابرة. زوج تقدر تكبر وتنزل، تكبر وتنزل. هلا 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 هلا. البرتقال انه بيشرط. هاي شنو هاي؟ الرجال هاي ايش تسوي هاي؟ حلو حلو. يعني ستة شو تريد؟ خلينا نعيش مركز هناك اوديك لاوروبا. انت يلا خويا، وانت كون ويا. انت بس واحد من العائلة. شوف شباب، هسه ساعتين لا يجون. اجوا اجوا. تعال لك، تعال تعال هنا يلا. وين اخوك؟ اجي اجي، شوفي يا اخو، وين؟ يلا، ايه، شو يريد؟ اكل. شوف هذا يريد اكل، عظام، هذا عظام عظام عظام. ما عندي اكل، ما فاتح الاكل. شو دي؟ يعطيك عصير، يعطيك من هاي. وين ابو الاكل؟ وينه؟ ايش فيه؟ ما اسوي ما شيء. شنو؟ اشوف هذا سطر، يعطيك عصير، اشرب عصير، اشرب. وترجع يعني شطيك ضربة كبرى. خلنا نقصقص، اخاف بي مرة صار. ايه، يلا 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 يلا. ايه هي هي، شوف هذا كيف. تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا ويا شغلي. هي، حلو حلو. يلا ولي، يلا، ما علي بيك. شنو بعد؟ هذا خاف يريد يموت بالاخير، اسوي له قلب ويقعد. هاي شنو هاي؟ هاي شنو طيرها؟ بعدين انا نوصل مستويات. وهاي هذا عظام عظام، بس قل له عظام عظام. من دزك علي؟ منو اريد اكل؟ عمي يا الاكل ما فاتحة. تعال خلنا نذبك على الثلج. وين اريد الاكل؟ وين انت؟ وين؟ وين اللي يريدك؟ طيب شو هذني؟ لازم النجوم تاخذهن بين هذا العظام. اضرب صاحبك. هذا اللي يريد اكل، ابو هذيك. طيب هذه ثلج، شو شكل؟ شنو يعني؟ تعال تعال، اريد اجيب لك خبرة شي هنا أنا. اكل اكل. يلا ولي، ها، بعد ما تريد اكل؟ يريد شمس. هسه وين نودي؟ يلا اشمر اشمر. طبعا هسه هاي، هسه راح نوديه. وين نوديه؟ شوف هذول اللي يريدون اكل خرب، انه ما عندي معودين. انا شنو ما نجيب؟ ما تقول له شوف الاكل ما فات. هذه الاكل وهنا بس ما فاتحة. هذا شنو؟ شو يصير؟ انا ما تقولوا لي، والله ما اعطيكم هسه. يلا تعال موت، يلا خلنا نسوي من هالغيمة تحرق. يلا وننهي المقطع. تعال يا مطر، ما نريد مطر. لا رجع. تعال اسوي لك وحدة. ايه صارت من هاي التحر. يلا عليهم عليهم. ايه بعد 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 بعد. قبيت. حلو. شوف هذا قام يشخر، انه قام يشخر. يلا ويا ويا ويا، موت موت، يلا موت. okay هنا شباب وصلنا لكم الحلقة. اذا عجبكم المقطع اعطونا لايكات وقولوا لي يعني التعليقات راح اخلي لكم رابط اللعبة بال description، اذا تعرفون يعني شنو ال description، بالوصف. ها، اذا اللي يحب يحملها خليه يحملها، والما يحب يعني ما اريد اقول. ها، اذا تحبون اللعبة اسوي حلقة عليها ثانية، ومع.